Hey, welcome to English in a minute, and today's video is about the difference between later and letter. شو الفرق بين كلمة later and letter؟ هلا هنتين بياخدوا معنى واحد ولكن في فرق بسيط بيناتهم. كلمة later يعني الأخير حسب الترتيب الزمني. كلمة later اوكي الاستخدام الأول هو الأخير حسب الترتيب الزمني. يعني ناخذ مثال: She always comes later her brother. She always comes later her brother. يعني هي بتجي دائما بعد أخوها. هي دائما تجي بعد أخوها. Police questioned him and he was later arrested. Police questioned him and he was later arrested. بمعنى أنه هو استجوبته الشرطة وفيما بعد تم اعتقاله. معناتها تم الاستجواب أول شيء وبعدين تم اعتقاله. تمام؟ هذا نحكي عن شيء يعني الأخير حسب الترتيب الزمني. في الاستخدام الثالث هو نحكي عن شيء سوف يحصل في المستقبل later فيما بعد. فيما بعد يعني مثلا عندنا I will talk to you later. سأتكلم معك فيما بعد اللي هو سأتكلم معك فيما بعد. فعندنا كلمة later لما الاستخدام الأول اللي هو الأخير حسب الترتيب الزمني وأخذنا عليه مثال، وعندنا كلمة هون نحكي عن شيء سوف يحصل في المستقبل. رقم 2 اللي هي كلمة later. كلمة later اللي نحكي عن نذكر أنا بدي شيئين، تمام؟ بذكر شيئين لكن أنا بقول بدي الثاني. دائما وقت أنا بذكر شيئين وبقول بدي الثاني بمعنى يعني كلمة later يعني الأخير عندما نذكر شيئين ونريد إلى نشير إلى الشيء الثاني. أوكي؟ مثلا Tea and coffee are good but I prefer the latter. Tea and coffee are good but I prefer the latter. هلا هون معناتها I prefer the latter أي واحد معناتها عنا إياها؟ معناتها أنا بدي الكافي. تمام؟ ذكرنا الشاي بعدين القهوة. أوكي الشاي والقهوة مناح ولكن أنا بفضل الثاني هون أو تفضل الأخير اللي هو الكافي. أوكي Tom and Thomas were both heroes but only the latter is remembered today. Okay Tom and Thomas were both heroes but only the latter is remembered today. توم وتوماس كانوا أبطال ولكن الثاني أو الأخير هو الذي يذكر اليوم أو ما زال الناس تتذكره. تمام؟ أي واحد نحن عناها توماس. أوكي هاي الكلمتين عندنا كلمة later letter. هذا هو الفرق بين هذول الكلمتين. إذا عجبك المحتوى لا تنسى تعمل لي لايك وسبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب. Have a nice day.